دكتور ميسر، في شخير يمكن خطر ولا كله بس بدل على تعب بسيط او هيك؟ الشخير عند الاطفال مرضي، لازم هاي نقطه كلش مهمه. الشخير عند الاطفال مرضي، اذا الطفل عنده مشكله عاده عند اللوزات او عند اللوزه الثالثه الزوائد خلف الانف يكون عنده مشكله ويحتاج علاج. الشخير عند الكبار يكون مرضي في حاله مثل ما قلنا يصاحب انقطاع النفس. يعني شو الشخير؟ يعني يصير يشخر يشوخر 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 فجأة قطع النفس. يعني منو يلاحظ هذه الحالة؟ المدام المرأة الزوجة. أو العكس، أو الزوج يلاحظ الزوجة، يعني تخاف، مرعب مرعب، تقول مات زوجي مات. صاحب انقطاع نفس لمدة 10 ثواني، يعني فعلا موت. يعني فجأة صوت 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 صوت، فجأة كل شيء ما بقى. يعني تقول له هزه هزه حتى ياخذ نفس. وهذا طبعا هذا يكون مرضي ويكون بمسائل كثيرة.